السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نبي نسوي عشاء، وهذا كشنة وهذا زيت الزيتون. ما نرفع على الحرارة، لا نخلي الحرارة عادية، ما يكون حار مرة نرفع على الغاز. اختبار طبعا، إذا ندري إذا الزيت محتمي نحط البصل الحين، نحطه على جنب، ما نحطه على الزيت مباشر، على جنب لأنه ينط الزيت ويحرقنا. مثل ما تشوفون تحمر أو تغير لونه صار له الأشقر، نحط عليه ليمون أسود، نحط عليه هيل، نحط عليه مصفى الطعام بس. طبعا القدر مثل ما تشوفون 18 لتر، 18 لتر، هذا هو ياخذ اكثر من تقريبا 10. احنا بنحط 8 كيلو لحمة حاشي، نحط الثوم وبصل بدون زيت. مثل ما تشوفوا هذا لحمة الحاشي، شوفوا الدهن، لذلك ما نستخدم ابد عليه زيت ابدا. صح ولا لا ابو زياد؟ صحيح. قل قوه. صح. هذا مساعد طباخ جاي بيتعود الطبخ، بنعوده الحين عشان من بكره تبدا بكل مره تقول تعال الغداء والعشاء عليه تبوه، يبي يتعود خلاص خليه يتحمل. يلا نحط الحين الحمى. ما شاء الله، شوف ما شاء الله. هذه 8 كيلو، ياخذ الى تقريبا 10 كيلو القدر او اكثر، بعد يمكن ياخذ 11 او 12. بالحين طيب هذا الحبحر والليمون والدرسين يبي يغسل ويربص. نقول بسم الله. هذا الماء طبعا الماء فاتر، مو بحار، فاتر يعني دافي. بهارات العدلة وبهارات الناعمة ما تنحط الا اخر شيء. ابشر يلا. طبعا الماء على هالمستوى ذا حلو. لما نفاح نشيل الزبد منه، او اللي هو يسمى الريم، والمفروض ما يسمى ريم، حسافة على الاسم. على العموم هذا الريم ترى والدم اللي يصير بالشرايين، واللي يطلع من العظم، واللي يطلع من اللحم، يتجمع مع الحرارة، يتجمع ويطلع فوق، هذا يشال. وبعضهم لا يطبخ عليه، مو مشكلة، يقول مو مشكلة ويطبخ عليه. هذا كل واحد هو على ما قال طريقة طبخه، كل واحد ويختلف بالطبخ. مثل ما تشوفون هذا طريقته مع الحرارة، أول فوح ثاني فوح، مش هو الحين ما بعد فاح، مع الحرارة هو يطلع من نفسه، هو يطلع. الحين نشيله، شوفوا شلون ارتفع، ناظروا ها. شوف شكله، هذا هو الزفر اللي يطلع من الدم، يشال. انظف للرز وانظف على ما قال للطبخ تكون نظيفة بعد. شوفوا هذا يخرب الرز ويخرب النكهة ويخرب الطعام ويخرب كل شيء. هل تشوفون لا تأكدنا انه صار نظيف تمام مثل كذا خلاص. بهارات العدلة، شوفوا ايش بعبى. شوفوا هذه اللي تشوفون، هذا صار بالرز يشوه من الرز، حتى اذا عندك ضيوف ولا شيء يفشلك، وطعامه وريحته شينه برضه، لانه دم تخثر هذا ويطلع مع الحرارة. والحين بنحط الملح، طبعا بالكاتم ملح، بالقدر العادي لا، الملح نخليه لانجضة اللحمة، لأنها تصير يابسة، تيبس اللحم يعني تجزز، خلينا نسميها تجزز. والحين نحط البهارات. هذه بهارات، طبعا بعطيكم معلومة، بهارات اللحمة مو مشكلة إذا كان مطحونة معه كركم، لكن بهارات الرز تغير الرز، يعني بدل ما نبيه الرز يكون أبيض لونه، يتغير لون الرز من أبيض لأصفر، لأن البهارات بكركم، والكركم يحط على اللحم بس. حنا على ما قال بهاراتي، طبعا هذه من مضبوطة ولا تنفع للرز،
بس ما عندي الا ذي وحطيت هذه، ولا ما تنفع ابد للرز، هذه للحم وبس. طلعنا الماء منه، وهذا الحبحر والليمون نكب الحين عليه الماء حق الحمة. حطينا الحين المرقة حقت الحمة والليمون والحبحر، وزودناه ملح لأنه كان ناقص ماء، مدري ملحه ناقصنا الملح شوي. معروف ان الملح حطيناه على اللحم ما يبين الا بالرز، الرز ياخذ ملح، يشرب بالعربي يشرب ملح. يلا محمد حط الكشنة، حط الكشنة، كفو، ايوه بسم الله ما شاء الله. يعبي اليوم 3 بوادي، هذه واحدة وثنتين بالدرب، الحين يبي يمشي.